صحيتو يا الخوة، فإنني مستبرشخ ومستشخشخ عندما ألتقي معكم. بدأت تفضح هذا السلفية والوهابية، هذه الكارثة كما سماها Algérien Libre، le cancer. C'est vraiment une maladie، une maladie mentale. هاد السلفية الوهابية وهذا l'extrémisme religieux هذايا يخليك ترجع للور، ما يخليكش كامل تتقدم وتكون عندك حياة هانئه، حياة جميلة وانت تتفسح فيها انت والمجتمع نتاعك. السلفية الوهابية يركب لكم الكره الشديد في قلوبكم ويدير لكم les œillères في ودنيكم. Ce qui est incroyable، c'est qu'en 2014 وكاين انترنت وكاين، يعني تقدر، ما كان حتى واحد يقدر يمنعك. Tu peux aller fouiner. Attends، punaise، attends 2 secondes، 2 secondes. حوس حوس حوس، اطلبوا العلم ولو في الصين، ما قالوش في مكه، على بالهم بلي ما كاش العلم تما. الخاوة، تحب تكون bien وتخلي حاجة نقية لولادك، اخطيكم من التعصب الديني، اخطيكم. L'école تهمشت، شحال من فيديو، واحد plus de 100 vidéos اللي نهضر فيها على l'école. L'école تاعنا تهمشت، ونتسب معلمين ومعلمات ما يخليوش libre arbitre، ما يخليوش الولد يخمم، lui impose des trucs. يعني قلت لكم لازم تدخل الحديث الديني هذاك كي يواسيو لهم يا عذاب القبر تصيبوا. كان واحد كان يحكي لي 12 في عمره، 12 سنه، وسالوا مش عارف شيخ ولا شيخه عذاب القبر، خرجوا له هكذا من المسيد، ولا خاف من المسيد، ولا يخاف عذاب القبر والجلده تروح لك وكل، وحتى تولي تصلي الجلدة تروح لك في النار. Non، c'est pas comme ça يا خاوة. وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ L'école c'est l'État، l'État. ومانيش نقول الغلطة منهم هذو، مانيش نقول الغلطة من الدوله، من الحكومه، من هذاك واش سموه، هذاك الوزير هذاك اللي كان من قبل نحاو قسامه. L'école وين تخلي الولد، تعلم الولد كيفاش يخمم، le libre arbitre، هو اللي على يمد النظرة تاعو كيفاش راه يشوف، وهكذا une société تتقدم. Bon، انا personnellement ça me fait mal au cœur يا خاو، والله العظيم ça me fait mal au cœur. وزيادة على هذا وتشوف كيفاش راح يبنيو هاد مسجد مش عارف شحال milliards de dollars. ايه، quel que soit le prix que tu donnes، ce sera pas ça، ce sera plus. Parce que c'est un chantier énorme. وين يروحوا يعلموا فيه، au moins تواسي، je sais pas انا، université، université وين الناس تحل عقلها، الناس تخمم، الناس هادو ils vous occupent avec la religion. Avec la religion، quand tu es occupé avec la religion، tu n'auras rien sur terre. تعيش معيشة الذل في الجزائر، غير الناس اللي شابوطيو la religion المعالم. اما انت en tant que religieux ما تعيش كاع، كلش تستناه الفوق. C'est ça، هذا هو المشكل. Est-ce que تضحي بحياتك هنايا باش il vaut mieux tiens un mieux que deux tu l'auras. العيشة عندك، راك sûr راك هنا في الحياة. عليك من هذيك الجنة، عليك من الجنة يا جدك. كون على بالهم باللي الجنة صح، واش راهم يهضروا؟ كون راهم كاع ماتوا يا رب، كاع راهم مجاهدين. القرضاوي يضل يطلب في الجهاد، كش ما مات؟ ما ماتش. العارف يضل يطلب في الجهاد، كش ما مات؟ ما ماتش. كي logiquement هما الاولين يروحوا باش يروح الجنة. على بالو باللي خرطي في الخرطي، على بالو. هيا يقول لهم، هيا يقول القرضاوي ولا العريفي ولا يبعث ولادهم ولا، impossible، impossible. على بالهم c'est du pipeau، mais يديروا في مخك باللي هنا ما كان والو، بدا يدرح فيك تدريح، بدا يدرحك في حياتك. كاين une chance عندك تبحرها. C'est incroyable. كما قال ابن تيمية هذاك والناس اللي تدعم فيه. زيادة على هذا يقول لك oui فرنسا هذاك حركي او يهضروا français ومنا هاد les arabisants هادو يا الخوا. انا je fais un deal معاهم يا اخي، يقولوا هما تاع حق، يقولوا هما تاع حق، الاسلام تاع الحق. انا اطرح سؤال، نحبسوا la langue française، نحبسوها تماما لانها. قال لك لغة الاستعمار. صح، ولا بد ان نحي اللغة العربية لانها لغة استعمار ونرجع الى الامازيغية. هذا هو الحق. كل لغة استعمار لازم نحيوها من الجزائر. Et donc la langue, l'unique langue في الجزائر تكون الامازيغ، تمازيغ. هذه يا اخي انتم تاع حق، ما شكيتش تاع حق، والله ما تعرفوا شنو الحق، انتم تاع جهل. Encore une fois ماشي غلطه منكم، الغلطة من الحكومة الجزائرية اللي همشت المدرسة، وحكومة اللي ما تهتمش بولادها في المدرسة حكومة ما عندها حتى مستقبل، ما عندها حتى مستقبل، مستحيل. هذه juste pour une prise de conscience. شحال نختار نهضر عليها على قلت لكم en dehors de chaque ville village شكاير هذيك تاع بلاستيك لهنا في les terres، في les terres، et ça tue la terre. علاش؟ Parce que l'élément principal اللي يخلي الارض تتنفس le ver de terre ما يقدرش يتقبل البلاستيك والارض تموت. ولا راح le ver de terre راحت الارض تولي une terre morte، ما تقدر لا تزرع لا تواسي. هذه un vendredi ما يقراوش ياك vendredi، واش vendredi samedi، samedi vendredi samedi، vendredi samedi، un vendredi ou un samedi les écoles يحكموا كاع الاولاد هذوك الصغار يوسيو لهم la veille une leçon على هاد درس، على هاد على البيئة وعلى comment préserver la nature، parce que ترجعوا لك très bien la nature كي تهلا فيها ترجع لك magnifique. شوف هنا en Europe عند الناس الفاهمه، الناس الفاهمه إيه فاهمه هنا فاهمه ويعرفوا. استنى يا استنى يا استنى بينا استنى يا استنى، واش تحبي واش تحبي؟ حسن البيئة البيئة. لا لا خاطر خاطر استنى استنى استنى، عاد تلفتها لي تلفتيها لي بيناس، والله غير تلفتيها لي، عليها تحياي وعليها تموتي. الله الشابة اصبري، الله مع الله مع الصابرون، اصبري اصبري. ولا نقول ابو هريرة العراب. هنايا كي تروح les jardins publics تروح c'est magnifique، ما كاينش واحد سبو يرمي ال papier ولا هادو. روحوا شوفوا les cités ما يخدموش ويحبوا السكنة باطل. واحد ما ياكلو قلبو او يجوز على الزبل نهار كامل ويقول لك شوف الحكومة ما دير والو ما دير والو. انت يا déjà انت يا حرك روحك، انت يا حرك روحك déjà نقي l'entourage تاعك، بركا ما ترميو في الزبل la gauche à droite. Donc يخرجوا الاولاد باش la prise de conscience، الاولاد يولي يعرف بلي البلاستيك هذا il faut pas، parce que l'avenir son avenir est en jeu. Voilà. Donc السؤال يبقى مطروح، ولا حبيتو نحبسوا la langue française لغة استعماريه، نحاول اللغة العربية لانها هي لغة استعماريه، واللغة العربية على بالكم elle est très jeune par rapport التمازيغ. La langue arabe خلقت في ال neuvième siècle، parce que القران تكتب la première fois كي تكتب ب l'araméen، la langue arabe n'existait pas encore، l'araméen ياك. يعني حتى ولا الله هبط القران، القران هذا كان مكتوب ب l'araméen ماشي باللغة العربية. L'araméen يشبه باللغة العربية ولكن ما فيش النقط، ما فيش les signes diacritiques. يعني باش تكون فيها عندكم، باش تكون فيها عندكم. اذا ننزع اللغة الفرنسية واللغة العربية ونرجع الى اللغة الاصيلة التي لديها ألوف من السنين ولا زالت حية، ونتكلم في الجزائر بالتمازيغ. هذا أنا معكم رغم كل هذا وهذا كله، للأبد للأبد تحيا الجزائر والخلود لشهدائنا الأبرار، الرجال الفحولة والقدوعة والنساء الفحلات والقدعات، قدعات استبلع.